بشعر قصير ولباس رجالي بدوي اختبأت كاتبة سويسرية وراء شخصية رجل وهمية، فغيرت من مظهرها واختارت لنفسها اسم محمود السعدي. غادرت حياة الطبقة الأرستقراطية في جنيف لتجوب أراضي الجزائر وتسكن صحراءها. اعتنقت الإسلام وانضمت لطائفة صوفية قاومت معهم الاستعمار الفرنسي. نجت من محاولة اغتيال وأنهى حياتها فيضان طوفاني. إليكم قصة فارسة الصحراء الجزائرية إليزابيل أيبرهارد. ولدت في جنيف عام 77 و800 وألف من أم روسية وأب مجهول. تسجيلها كابنة لقيطة سبب لها مشاكل اجتماعية وعاطفية منعها من مغادرة المنزل. عمق كرهها لحياة الأوروبيين الأثرياء، فاختارت صقل شخصيتها المتفردة بنفسها. اهتمامها بالقراءة منذ 14 هي وشقيقها، وانتشار موضة الاستشراق حينها ولد لديها اهتماما بشيئين أساسيين: الجزائر والإسلام. فضلت منذ صغرها الملابس الرجالية، ورأت أنها تكون أكثر حرية عندما تخفي أنوثتها الطاغية. اجتماعات الثوار من مختلف البلدان بمنزل أمها مثل السبب في تكون شخصيتها النضالية المتمردة. هرب أخاها أغسطيس إلى الجزائر وانخرط في الجيش كجندي، وفي حين اعتبر والده هذه الخطوة مسا بمكانته الاجتماعية، فقد أشادت بها إليزابيل وكتبت لأخيها تقول: أنت في أرض المغرب دار الإسلام، هي إن كنت لا تزال تذكر كعبتنا. من جنيف إلى الجزائر. في محاولة للقاء أخيها وبداية حياة جديدة، سافرت إليزابيل وأمها إلى الجزائر في 97 و800 وألف. كانت حينها في 20 من عمرها. سكنت الحي الأوروبي في عنابة، ولكن سرعان ما غادرته احتجاجا منها على عنصرية المعمرين الفرنسيين ضد الجزائريين. انتقلت إلى الحي العربي وانبهرت بحياة العرب الجزائريين وطريقة أحيائهم للمعاني الإسلامية حتى اعتنقت الإسلام. بعد وفاة والدتها انخرطت مع العرب في محاربة الاستعمار الفرنسي، فكانت أول مراسلة حروب مع قناة الأخبار. كتبت القصص الصحفية والأدبية، وكشفت الممارسات الوحشية للمستعمر. نقلت تفاصيل الحياة البدوية ووضعية النساء الجزائريات، ودائما ما أرادت مساعدتهم عن طريق ما تكتب. فيذكر أنها طالبت بالسفر إلى فرنسا للكتابة والدفاع عن ثوار ستتم محاكمتهم هناك. برأتها أعمالها ومقالاتها من تهمة التجسس لصالح المستعمر. من الجزائر إلى تونس. كلفتها زوجة أحد النبلاء الأوروبيين وتدعى تيودورا ماركيز بالتحقق في الوفاة الغريبة لزوجها في تونس. فاكتشفت إليزابيل أيبرهارد المجتمع الشمال الإفريقي متخفية بشخصية سي محمود السعدي. من خلال رحلاتها بين المسلمين تعرفت على الطريقة القادرية الصوفية التي عملت سرا على محاربة الاستعمار ومساعدة الفقراء وإطعامهم. ومن هنا قرر المستعمر إدراج إليزابيل ضمن القائمة السوداء. في عام 1901 تسببت الخلافات الداخلية بين الطرق الصوفية في محاولة اغتيال وشيكة لأيبرهارد. استغلت السلطات الفرنسية هذه الحادثة، ونفت إليزابيل إلى مارسيليا كذريعة لمنعها من مواصلة التحقيق في جريمة الماركيز. اتخذت منفاها مكانا لكتابة العديد من مؤلفاتها، ثم تعرفت هناك على مسلم يحمل الجنسية الفرنسية، سليمان هاني. تزوجت به وحصلت بفضله على الجنسية الفرنسية وحق الرجوع إلى الجزائر. وأقامت مع زوجها ببيت من الطين في قرية عين الصفراء جنوب غرب الجزائر، فكانت تمتطي حصانها وتجوب الصحراء لتتمكن من تغطية عمليات الجيش الفرنسي بالحدود المغربية. الفيضان الطوفاني. 21 من أكتوبر سنة 1904. أسوأ فيضان طوفاني يغمر المنطقة، فينهار البيت الطيني، وتنتهي حياة إليزابيل بعمر 27 عاما. عثر على إليزابيل بعد 3 أيام تحت أنقاض بيتها، وفي يدها تمسك مخطوطا تبين أنه ما جمعت فيه تأملاتها، مسيرتها وتجاربها، وعنونته بالمتسكع. غرقت إليزابيل وهي تحاول إنقاذ مخطوطاتها. دفنت بمقبرة عين الصفراء، وكتب على قبرها اسم محمود.
لقب الفتاة الأرستقراطية التي سكنت الصحراء. وكتبت سنوات حياتها القليلة أقساما عديدة من قصتها المتوارثة إلى اليوم على لسان الجزائريين وبعض العرب. وأنت عزيزي المشاهد، هل سمعت من قبل عن نساء أجنبيات ناضلن من أجل وطن عربي؟